رن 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 رن. هذا سنان مجا ابو تررن هذا. رن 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 رن. مرحبا، تاكسي الامان وسواق الاخوان الاعزاء حج نعمان، باوع شكو بيدي. هاي سوارات نسوان. شنو راح تلبسين؟ النفر كنت شايله وياي فلوسه ما كفت، وانا اخذت هذه من عنده. شلوني؟ شلون واحد؟ هاي بالضبط 150,000. حج نعمان انتبهت؟ 150، هاي اللي تجي بعد 149. والله عمو انت نخاف منك. ها سنان، الاسواره غالية كلش، شلون انطتك اياها هيجي؟ اي استاذ، هاي اقل شيء تسوالها 500,000. النفر ما كان عنده فلوس والعداد طلع ب 150، انطيت اني من عندي 200، يعني صارت ب 350,000 اشتريتها. حج نعمان تعرف هذه شنو؟ دا تفتهم الدا اقوله لو اياها؟ والله شوفها. هاي 5000 ما تسوى. هاي جاي تحكي حج نعمان، وين اكو ذهب ب 5000؟ طبعا الذهب غالي كلش غالي، بس هاي السواره مو ذهب، هاي بس مخليها بماي الذهب ومطلعيها، مخليها ومطلعيها. باوع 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 باوع، شوف. اي صح صار ابيض. كنت هم شوف. شو انطيني خل اشوف. هاي تقليد. اي والله، لك هاي صدق تقليد، هذا شبه. ضحكت علي والله، لا ضحكت عليك مركز الشرطة ترد. ايه هم يلا تلحق سنان، ودي روح صعد لك نفر الا بلكت هم تلقى يا مسوارات. ايش قد كوميدي.